مسح جسد المسيح بالعطر تعتبر مقدمة لأحداث الصلب، ومع هذا لقد اختلفت الأناجيل في هذه الحادثة البسيطة. يقول إنجيل مرقس: كان الفصح وأيام الفطير بعد يومين، وكان رؤساء الكهنة والكتبة يطلبون كيف يمسكونه بمكر ويقتلونه. وبينما هو في بيت سمعان الأبرص وهو متكئ، جاءت امرأة معها قارورة عطر ناردين خالص، فكسرت القارورة وسكبتها على رأسه. وكان قوم مغتاظين في أنفسهم، فقالوا: لماذا كان تلف الطيب هذا؟ لأنه كان يمكن أن يباع هذا بأكثر من 300 دينار ويعطى للفقراء، وكانوا يؤنبونها. وقد ذكر متى هذه الحادثة ولوقا ويوحنا، مع اختلافات بينهم في توقيتاتها وعناصرها الرئيسية. يقول نينهام في هذه القصة: نجد القديس يوحنا يذكرها مبكرا عما أورده القديس مرقس ببضعة أيام، وكذلك يضعها القديس لوقا في موقع مختلف تماما من سيرة يسوع. فبينما نجدها في إنجيل مرقس قد حدثت في منزل سمعان الأبرص، نجدها في إنجيل يوحنا قد حدثت في بيت مريم ومرثا. ويمكن تلخيص اختلاف الأناجيل في هذه القصة كالآتي: مكان الحادث في بيت سمعان الأبرص في مرقس ومتى، في بيت فاريسي في لوقا، وفي بيت الإخوة مريم ومرثا في يوحنا. شخصية المرأة مجهولة في مرقس ومتى، وفي لوقا هي امرأة خاطئة، وفي يوحنا هي مريم أخت لعازر يوحنا. دهنت المرأة رأس يسوع بالعطر في مرقس ومتى، ودهنت رجليه بالعطر في لوقا ويوحنا. يقول مرقس في التحضير للعشاء الأخير: وفي اليوم الأول من الفطير حين كانوا يذبحون الفصح، قال له تلاميذه: أين تريد أن نمضي لتأكل الفصح؟ فأرسل 2 من تلاميذه، وقال لهما: اذهبا إلى المدينة فيلاقكما إنسان حامل جرة ماء اتبعاه، وحيثما يدخل قولا لرب البيت إن المعلم يقول: أين المنزل حيث أكل الفصح مع تلاميذي؟ فهو يريكما. فخرج تلميذاه وأتيا إلى المدينة، ووجدا كما قال لهما، فأعد الفصح، ولما كان المساء جاء مع 12. يقول نينهام: إن أغلب المفسرين يعتقدون أن هذه الفقرة كانت في الواقع إضافة أدخلت فيما بعد إلى الرواية التي يتبعها القديس مرقس في هذا الجزء من إنجيله. ومن بين الأسباب لذلك الاعتقاد وصف اليوم الذي قيل إن القصة حدثت فيه بأسلوب لا يستخدمه اليهودي العادي الذي كان معاصرا لها. ووصف اتباع يسوع في كل فقرة من هذا الإصحاح بأنهم تلاميذه، بينما أشير إليهم بإصرار في هذه الفقرة بأنهم 12. ويختلف متى مع مرقس في قصة الإعداد للعشاء، إذ إنه يجعل التلاميذ جميعا يشتركون في هذا الإعداد، فيقول: قال يسوع لتلاميذه: اذهبوا إلى المدينة إلى فلان، وقولوا له أن المعلم يقول إن وقتي قريب عندك، فاصنع الفصح مع تلاميذي. يقول جون فانتون: يتفق متى مع مرقس في أن العشاء الأخير كان هو الفصح، وعلى العكس من ذلك نجد الإنجيل الرابع يجعل الفصح يؤكل في المساء بعد موت يسوع. ويرى أغلب العلماء أن توقيت كل من متى ومرقس ولوقا صحيح، وأن يوحنا غير ذلك لأسباب عقائدية، ذلك أن يوحنا يقرر أن العشاء الأخير الذي حضره يسوع مع تلاميذه كان قبل الفصح. فهو يقول: أما يسوع قبل عيد الفصح، فحين كان العشاء، قام عن العشاء وخلع ثيابه وأخذ منشفة وأتزر بها، ثم صب ماء في مغسل وابتدأ يغسل أرجل التلاميذ. وكذلك يقرر يوحنا أنهم قبضوا على يسوع في مساء اليوم السابق لأكل الفصح، وذلك في قوله: ثم جاءوا بيسوع من عند قيافة إلى دار الولاية، وكان صبح ولم يدخلهم إلى دار الولاية لكي لا يتنجسوا فيأكلون الفصح. إن اختلاف الأناجيل في العشاء الأخير وتوقيته ترتب عليه اختلافهم في نقطة جوهرية تعتبر واحدة من أهم عناصر قضية الصلب، ألا وهي تحديد يوم الصلب. فإذا أخذنا برواية مرقس ومتى ولوقا، لكان يسوع قد أكل الفصح مع تلاميذه مساء الخميس، ثم كان القبض بعد ذلك بقليل في مساء الخميس ذاته، ولذلك يكون الصلب قد حدث يوم الجمعة. أما الأخذ برواية يوحنا، فإنه يعني أن القبض كان مساء الأربعاء، وأن الصلب حدث يوم الخميس.
يقول مرقس: ولما كان المساء جاء مع 12 وفيما هم متكئون يأكلون، قال يسوع: الحق أقول لكم إن واحدا منكم يسلمني. فابتدأوا يحزنون ويقولون له واحدا فواحدا: هل أنا؟ فأجاب وقال لهم: هو واحد من 12 الذي يغمس معي في الصحفة. إن ابن الإنسان ماض كما هو مكتوب عنه، ولكن ويل لذلك الرجل الذي يسلم ابن الإنسان، كان خيرا لذلك الرجل لو لم يولد. ولقد أدخل متى بعض التغييرات على رواية مرقس، حيث يقول لوقا: فدخل الشيطان في يهوذا الذي يدعى الإسخريوطي، وهو من جملة 12. فمضى وتكلم مع رؤساء الكهنة وقواد الجند كيف يسلمه إليهم، وكان يطلب فرصة ليسلمه إليهم. ولما كانت الساعة تتكأ 12، وقال لهم: اشتهيت أن آكل الفصح معكم، ولكن هو ذا الذي يسلمني معي على المائدة. فابتدأوا يتساءلون فيما بينهم: من ترى منهم هو المزمع أن يفعل؟ أما رواية يوحنا ففيها اختلاف يسهل ملاحظته عما روته الأناجيل الثلاثة، فهو يقول: لما قال يسوع هذا اضطرب بالروح وشهد وقال: الحق أقول لكم إن واحدا منكم سيسلمني. فكان التلاميذ ينظرون بعضهم إلى بعض وهم محتارون من قال عنه. أجاب يسوع: هو ذاك الذي أغمس أنا اللقمة وأعطيه. فغمس اللقمة وأعطاها ليهوذا الإسخريوطي، فبعد اللقمة دخله الشيطان. وبغض النظر عن اختلاف الأناجيل في إجابة المسيح لتلاميذه عمن يكون الخائن، النقطة الهامة التي تتعلق بخيانة يهوذا هي اختلاف الأناجيل في حادثة دخول الشيطان فيه. فلوقا يقرر أن الشيطان دخل يهوذا قبل العشاء الأخير بيوم على الأقل، بينما يقرر يوحنا أن الشيطان دخل يهوذا بعد أن أعطاه يسوع اللقمة أثناء العشاء الأخير. ويقول مرقس: وجاءوا إلى ضيعة اسمها جثسيمان، فقال لتلاميذه: اجلسوا ها هنا حتى أصلي. ثم أخذ معه بطرس ويعقوب وابتدأ يدهش ويكتئب، وقال لهم: نفسي حزينة جدا حتى الموت، امكثوا ها هنا واسهروا. ثم تقدم قليلا وخر على الأرض، وكان يصلي لكي تعبر عنه الساعة. وقال: يا أباه، كل شيء مستطاع لك، فاجز عني هذه الكأس، ولكن ليكن لا ما أريد أنا، بل ما تريد أنت. ثم جاء ووجدهم نياما، فقال لبطرس: يا سمعان، أنت نائم؟ أما قدرت أن تسهر ساعة واحدة؟ اسهروا وصلوا، أما الروح فنشيط وأما الجسد فضعيف. ومضى أيضا وصلى قائلا ذلك الكلام بعينه. ثم رجع ووجدهم نياما، إذ كانت أعينهم ثقيلة، فلم يعلموا بماذا يجيبونه. ثم جاء ثالثة وقال لهم: الآن استريحوا، يكفي، قد أتت الساعة، هو ذا ابن الإنسان يسلم إلى أيدي الخطاة، قوموا لنذهب، هو ذا الذي يسلمني قد اقترب. إن أبسط تعليق على هذا الكلام هو أنه واضح تماما أن المسيح لم يكن يتوقع هذه المفاجأة المذهلة، وهي أن أعداءه سيقتنصونه، وطبعا هو يعلم أنهم عندما يمسكونه فلسوف يقتلونه. ولذلك كان يصلي في كل وقت لكي تعبر عنه هذه الساعة حتى ينجو. إذا نستطيع أن نقر مبدئيا بأن أي قول يقول إنه جاء ليبذل نفسه فدية، أو أن سفك دمه كان ضروريا للتكفير عن خطيئة آدم أو خطايا البشر، كل ذلك لا يمكن قبوله. وإذا كان عصيان آدم يكون تكفيره بقتل ابن الإله، فهذه كارثة أكبر، لأن الخطيئة تتضاعف تماما بهذه الصورة. يقول دينيس نينهام: لقد انقسمت الآراء بعنف حول القيمة التاريخية لهذا الجزء، وجرى تساؤل عما إذا كان يعتبر في الحقيقة جزءا من المصدر الذي روى عنه القديس مرقس. ويؤكد آخرون أنه لم يكن في مقدور أحد أن يكون شاهدا لأغلب الحوادث المذكورة هنا، كما لم يكن في مقدوره أن يعلم ماهية الصلاة التي صلاها يسوع وحيدا. ولذلك فإنهم يعتبرون أن الصلاة النموذجية وتكرارها 3 مرات إنما هي شيء مصطنع، مثل القول بإنكار بطرس 3 مرات. إن القرار الموثوق منه حول حقيقة ما جرى في الحديقة مستحيل. وبعد ذلك تقول رواية لوقا عن آلام المسيح: وخرج ومضى كالعادة إلى جبل الزيتون وتبعه أيضا تلاميذه، ولما صار إلى المكان قال لهم: صلوا لكي لا تدخلوا في تجربة.
وانفصل عنهم نحو رمية حجر، وجثى على ركبتيه وصلى قائلا: يا أبتاه إن شئت أن تجيز عني هذه الكأس، ولكن لتكن لا إرادتي بل إرادتك. وظهر له ملاك من السماء يقويه. وإذ كان في جهاد كان يصلي بأشد لجاجة، وصار عرقه كقطرات دم نازلة على الأرض. ثم قام من الصلاة وجاء إلى تلاميذه فوجدهم نياما من الحزن، فقال لهم: لماذا أنتم نيام؟ قموا وصلوا لئلا تدخلوا في تجربة. ويقول جورج كيرد في تفسيره لهذه الفقرات: حسب رواية مرقس الذي كان مصدرا للوقا، نجد أن يسوع بدأ يكتنفه الآن الفزع، وقد تحدث إلى تلاميذه عن الحزن الذي صحب استنزاف حياته وتلاشيها. ولما كان غير قادر على رفقة أعز أصحابه، فإنه قضى الليل في تشنجات متتالية من صلاة المكروب. ولكن رواية لوقا المختصرة بالنسبة لرواية مرقس تعطينا بقدر الإمكان انطباعا أقوى من حالة الاضطراب التي حلت بيسوع. فلقد أخبرنا أن يسوعا هو الذي انتزع نفسه بعيدا عن أصحابه، وأنه كان في ألم مبرح، وأن عرقه صار مثل قطرات الدم. وعندما نتذكر الشجاعة والثبات التي واجه بها الموت رجال آخرون بكل أشكاله البربرية، وما كان يصحب ذلك من تعذيب مفرط، فلا يسعنا إلا أن نتساءل عن ماهية الكأس التي كان يسوع يرجو الرب في صلاته أن يجيزها عنه. إن صلاة يسوع ترينا أن عذاب الشك كان أحد عناصر محنته المعقدة، فلقد تنبأ بآلامه، لكنه الآن عشية حدوثها نجده يمكس على عقبيه. بعض المراجع القديمة تحذف العددين اللذين يقولان: وظهر له ملاك من السماء يقويه، وإذ كان في جهاد كان يصلي بأشد لجاجة، وصار عرقه كقطرات دم نازلة على الأرض. رغم وجودهما في أغلب النسخ وإلمام علماء المسيحية في القرن الثاني بهما، فإن هذا الحذف يمكن إرجاع سببه كما يقول جورج كيرد إلى فهم أحد الكتبة بأن صورة يسوع هنا قد اكتنفها الضعف البشري. فإذا سلمنا بأن هذا هو حقيقة ما حدث للمسيح في الحديقة، فإن هذا يعني بوضوح أنه لم يكن يتوقع القتل إطلاقا. وبالنسبة لعذاب الشك الذي أصابه، فيمكن إرجاعه إلى أنه لا بد وقد اطمأن مسبقا إلى أن أعداءه لن يتمكنوا من اصطياده. أما وقد رأى أعداءه على وشك اصطياده، فهناك أصابه عذاب الشك فيما إذا كان سينجو حقا، أم أنهم سيقضون عليه. يقول مرقس: فيما هو يتكلم أقبل يهوذا واحد من ال12، ومعه جمع كثير بسيوف وعصي من عند رؤساء الكهنة والكتبة والشيوخ. وكان يهوذا قد أعطاهم علامة قائلا: الذي أقبله أمسكوه وامضوا به بحرص. فجاء للوقت وتقدم إليه قائلا: يا سيدي، وقبله، فألقوا أيديهم عليه وأمسكوه. فاستل واحد من الحاضرين السيف وضرب عبد رئيس الكهنة فقطع أذنه. فأجاب يسوع وقال لهم: كأنه على لص خرجتم بسيوف وعصي لتأخذوني، كل يوم كنت معكم في الهيكل ولم تمسكوا بي. فتركه الجميع وهربوا، وتبعه شاب لابس إزارا على عريه فأمسكه الشبان، فترك الإزار وهرب منهم عريانا. لقد كانت القبلة هي بداية عملية القبض، ونجد هذا قد اتفق فيه متى ولوقا مع مرقس، مع خلاف يسير. أما عند يوحنا فلا مكان للقبلة، كما أنه يعطي صورة مختلفة تماما عما روته الأناجيل الثلاثة المتشابهة. فهو يقول: أخذ يهوذا الجند وخدام من عند رؤساء الكهنة والفريسيين، وجاء إلى هناك بمشاعل ومصابيح وسلاح. فخرج يسوع وهو عالم بكل ما يأتي عليه وقال: من تطلبون؟ أجابوه يسوع الناصري. قال لهم يسوع: أنا هو، وكان يهوذا أيضا واقفا معهم. فلما قال لهم: إني أنا هو، رجعوا إلى الوراء وسقطوا على الأرض، فسألهم: من تطلبون؟ فقالوا: يسوع الناصري. أجاب يسوع: قد قلت لكم إني أنا هو، فإن كنتم تطلبونني فدعوا هؤلاء يذهبون. لقد اتفقت الأناجيل الأربعة على شيء هام، وهو أنه ابتداء من ذلك الوقت الذي كان في ظلمة الليل، تركه التلاميذ كلهم وهربوا. لقد سبق أن ذكرت الأناجيل على لسان المسيح قوله لتلاميذه: كلكم تشكون في هذه الليلة.
ونحن هنا أمام احتمالين، أحدهما أن يكون المسيح قد تنبأ لتلاميذه بأن مؤامرة ستدبر ضده، ورغم أنها ستسبب له ألما ومعاناة، إلا أنها ستفشل وينقذه الرب من القتل الذي ينتظره على أيدي مدبريها. الاحتمال الثاني أن يكون المسيح قد تنبأ لتلاميذه بأن مؤامرة ستدبر ضده، وتسبب له ألما ومعاناة وتنتهي بقتله. فإن كانت الحالة الأولى ورأى التلاميذ أن المسيح قبض عليه في تلك الليلة حسبما ترويه الأناجيل بكل وضوح، فعندئذ لا بد وأن يشك التلاميذ في معلمهم الذي تنبأ لهم بنجاته، ثم أظهرت الحوادث أمام أعينهم بعد ذلك أنه لم يحدث. هنا فقط يحدث الشك والزلل والارتداد عن العقيدة. ومن المعلوم أن الشك غير الإنكار، ذلك أن اللص الذي يقبض عليه قد ينكر السرقة، لكنه في الوقت نفسه أول من يعلم يقينا أنه سرق، فهو لا يشك في السرقة رغم أنه ينكر ذلك. ولما كانت الأناجيل قد أظهرت جميعا أن التلاميذ لم يشكوا في المسيح في تلك الليلة، وإنما تحدثت عن إنكار بطرس أنه من تلاميذه، فإن هذا يعني أن الأحداث سارت حسب ما جاء في تلك الحالة التي تنتهي بنجاة المسيح من القبض والقتل. أما إن كانت الحالة الثانية، وهي أن المسيح تنبأ لتلاميذه بالقبض عليه وقتله، فإن ما شاهده التلاميذ هو أن ذلك ما حدث، ولا محل للشك في هذه الحالة. ولا ريب في أن نفي الشك عن التلاميذ في تلك الليلة يترتب عليه بالضرورة إلحاق تنبؤات خاطئة بالمسيح، وهو الأمر الذي لا يمكن أن يصدر عنه، وهو أمر ننكره ونستنكره. مما سبق نجد أن الأناجيل الأربعة اختلفت في قصة القبض وملابساتها، فقد روى كل من مرقس ومتى أن يهوذا قبل المسيح، وروى لوقا أن يهوذا كان على وشك أن يقبله، بينما لا يعرف يوحنا شيئا عن القبلة. ويذكر مرقس ومتى أن تحية وكلاما جرى بين يهوذا والمسيح، ويصمت لوقا عن تلك التحية، بينما لا يذكر يوحنا شيئا عن يهوذا سوى الصمت التام بعد أن قاد القوة للقبض عليه في البستان. وإذا صرفنا النظر عما جاء في رواية 12 جيشا من الملائكة والشاب الذي هرب عريانا، لبقيت 3 نقاط أساسية لا بد من استيعابها تماما. أولا، أن القبلة كانت الوسيلة الوحيدة لتعريف أفراد القوة بشخصية المسيح حسب مرقس ومتى ولوقا، بينما تم ذلك في يوحنا بعد أن أظهر المسيح ذاته إليهم بطريقة تنم عن التحدي والثبات الذي يتحلى به المجاهدون من أصحاب العقائد والرسالات. ثانيا، أن حادثا غير عادي قد وقع في تلك اللحظة، مما أذهل أفراد القوة وجعلهم يرجعون إلى الوراء ويسقطون على الأرض. ثالثا، أن التلاميذ لم يشكوا في المسيح ولو للحظة واحدة من تلك الليلة التي حدث فيها القبض، حسبما يرويه كتبة الأناجيل. لم تتفق الأناجيل على عدد المحاكمات، ولكن سنكتفي بالحديث عن محاكمتين فقط. يقول مرقس في المحاكمة أمام مجمع اليهود: مضوا بيسوع إلى رئيس الكهنة، فاجتمع ومعه جميع رؤساء الكهنة والشيوخ والكتبة. وكان بطرس قد تبعه من بعيد إلى داخل دار رئيس الكهنة، وكان جالسا بين الخدام يستدفئ عند النار. وكان رؤساء الكهنة والمجمع يطلبون شهادة على يسوع ليقتلوه فلم يجدوا، لأن كثيرين شهدوا عليه زورا ولم تتفق شهاداتهم. ثم قام قوم وشهدوا عليه زورا قائلين: نحن سمعناه يقول إني أنقض هذا الهيكل المصنوع بالأيادي، وفي 3 أيام أبني آخر، ولا بهذا كانت شهاداتهم تتفق. فقام رئيس الكهنة وسأل يسوع قائلا: أما تجيب بشيء مما يشهد به هؤلاء عليك؟ فكان ساكتا ولم يجب بشيء. فسأله رئيس الكهنة: أأنت المسيح ابن المبارك؟ فقال يسوع: أنا هو، وسوف تبصرون ابن الإنسان جالسا عن يمين القوة وآتيا في سحاب السماء. فمزق رئيس الكهنة ثيابه وقال: ما حاجتنا بعد إلى شهود وقد سمعتم التجاديف؟ ما رأيكم؟ فالجميع حكموا عليه أنه مستوجب الموت. فابتدأ قوم يبصقون عليه ويغطون وجهه ويلكمونه. يقول نينهم: ليس من السهل أن نتبين كيف نشأ هذا الجزء، ولقد كان السؤال حول قيمته التاريخية موضوعا يتعرض لمناقشات حيوية.
ومن الواجب أن نعرض الأسباب الرئيسية للشك في قيمته التاريخية فيما يلي. أولاً، يصف القديس مرقس المحاكمة على أنها حدثت أمام مجمع السهندرين، وهي هيئة رسمية تتكون من 71 عضواً، يرأسها رئيس الكهنة وتمثل السلطة الشرعية العليا في إسرائيل. ولما كانت لائحة السهندرين المذكورة تبين الخطوات التفصيلية التي يجب اتخاذها أمام تلك الهيئة، فإن المقارنة بين تلك الإجراءات وبين ما يذكره القديس مرقس عن محاكمة يسوع تكشف عن عدد من المتناقضات أغلبها جدير بالاعتبار. ثانياً، هل كان من الممكن أن يجتمع أعضاء السهندرين في منتصف ليلة عيد الفصح؟ وإذا اعتبرنا أن تقويم القديس مرقس لأسبوع الأحداث غير دقيق، فهل كان يمكن أن يجتمعوا في منتصف الليلة السابقة لعيد الفصح؟ إن محاكمة رسمية في مثل ذلك الوقت تبدو شيئا لا يمكن تصديقه، كما يشك أغلب العلماء تماما في عقد جلسة في مثل ذلك الوقت، ولو لعمل تحقيقات مبدئية. يقول مرقس في المحاكمة الثانية أمام بيلاطس: في الصباح الباكر تشاور رؤساء الكهنة والشيوخ والكتبة والمجمع كله، وأوثقوا يسوع ومضوا به وأسلموه إلى بيلاطس. فسأله بيلاطس: أنت ملك اليهود؟ فأجاب وقال له: أنت تقول. وكان رؤساء الكهنة يشتكون عليه كثيرا. فسأله بيلاطس قائلا: أما تجيب بشيء؟ انظر كم يشهدون عليك. فلم يجب يسوع بشيء حتى تعجب بيلاطس، وكان يطلق لهم في كل عيد أسيرا واحدا. وكان المسمى باراباس موثقا مع رفقائه في الفتنة. فصرخ الجميع وابتدأوا يطلبون أن يفعل كما كان دائما يفعل لهم، فأجابهم بيلاطس قائلا: أتريدون أن أطلق لكم ملك اليهود؟ لأنه عرف أن رؤساء الكهنة كانوا قد أسلموه حسدا. فهيج رؤساء الكهنة الجميع لكي يطلق لهم باراباس. فأجاب بيلاطس وقال لهم: فماذا تريدون أن أفعل بالذي تدعونه ملك اليهود؟ فصرخوا: أصلبه. فقال لهم بيلاطس: وأي شر عمل؟ فازدادوا صراخا: أصلب. فبيلاطس إذ كان يريد أن يعمل للجميع ما يرضيهم، أطلق لهم باراباس وأسلم يسوع بعدما جلده ليصلب. يقول نينهم: رغم أن المحاكمة تعرض لنا باعتبارها وقعت في العراء، فإن رواية القديس مرقس لا يمكن اعتبارها بأية حال تقرير لشاهد عيان، وفي الواقع إنها ليست تقريرا على الإطلاق. إننا لم نخطر كيف علم بيلاطس بالتهمة، ولماذا لم يرد ذكر لحكم رسمي. وبالنسبة لما قيل عن عادة إطلاق أحد المسجونين، فإن وجهة نظر أغلب العلماء تقرر أنه لا يعرف شيئا عن مثل هذه العادة كما وصفت هنا. إن القول بأن عادة الحكام الرومان جرت على إطلاق أحد المسجونين في عيد الفصح، وأن الجماهير هي التي كانت تحدد اسمه بصرف النظر عن جريمته، إنما هو قول لا يسنده أي دليل على الإطلاق، بل إنه يخالف ما نعلمه عن الحكم الروماني لفلسطين وأسلوبه في معاملة أهلها. على أن محتويات الحوار بين بيلاطس والجمهور تعتبر من المشاكل أيضا، فيبدو منها أن بيلاطس قد وجه مقدما بالاختيار بين مجرمان، بحيث إذا أطلق سراح أحدهما لوجب عليه إعدام الآخر. وفي نهاية الفقرة نجد أن يسوع لم يدم. وحسبما تذكره القصة، لا نجد مبررا يمنع بيلاطس من تبرئة يسوع إذا كان قد اعتقد في براءته، وإصدار عفو كذلك عن باراباس. ونجد في رواية القديس متى لهذه القصة أن اسم ذلك المتمرد قد ذكر مرتين في أغلب النسخ على أنه يسوع باراباس، والاعتقاد الشائع أن ذلك كان القراءة الأصلية. إن حذف كلمة يسوع من النسخ المتداولة بيننا يمكن شرحه ببساطة على أساس أنه بالرغم من أن اسم يسوع كان شائعا في أيام المسيح، فلم يلبث المسيحيون أن اعتبروه اسما مقدسا يرقى عن الاستخدام العادي، وأن إطلاقه على أحد المجرمين يعتبر مهينا. ولقد أضاف متى إلى رواية مرقس قصتين، إحداهما تحكي نهاية يهوذا، وأما الأخرى فهي الحديث عن حلم زوجة بيلاطس. كذلك بين متى أن بيلاطس أعلن براءته من دم المصلوب بطريقة قاطعة، فهو يقول: فقال الوالي: وأي شر عمل؟ فكانوا يزدادون صراخا ليصلب.
فلما رأى بيلاطس أنه لا ينفع شيئا أخذ ماء وغسل يديه أمام الجميع قائلا: إني بريء من دم هذا البار. فأجاب جميع الشعب وقالوا: دمه علينا وعلى أولادنا. حينئذ أطلق لهم باراباس، وأما يسوع فجلده وأسلمه ليصلب. لكن العلماء يشكون في حادث غسل يد بيلاطس، باعتبار أن عملية غسل اليد تكون دليلا على البراءة، وهي عادة يهودية أكثر منها رومانية. يقول سفر التثنية: يغسل جميع شيوخ تلك المدينة القريبين من المدينة أيديهم، ويقولون: أيدينا لم تسفك هذا الدم. يقول مرقس: ثم خرجوا به ليصلبوه، فسخروا رجلا مجتازا كان آتيا من الحقل، وهو سمعان القيرواني، ليحمل صليبه، وجاءوا به إلى موضع جلجثة، الذي تفسيره موضع جمجمة. ويتفق متى ولوقا مع مرقس في أن حامل الصليب كان المدعو سمعان القيرواني، لكن يوحنا يقرر شيئا آخر، فهو يقول: حينئذ أسلمه إليهم ليصلب، فأخذوا يسوع ومضوا به، فخرج وهو حامل صليبه إلى الموضع الذي يقال له موضع الجمجمة، ويقال له بالعبرانية جلجثة. يقول نينهم: لقد كان المعتاد أن يقوم الذين حكم عليهم بالصلب بحمل صلبانهم بأنفسهم، ويقرر يوحنا أن هذا كان ما حدث فعلا في حالة يسوع. ولكن على العكس من ذلك، نجد حسب رواية مرقس ومتى ولوقا أن شخصا مجهولا يدعى سمعان القيرواني هو الذي سخره الرومان لحمل الصليب بدلا من يسوع. وبالنسبة لموضع جلجثة، فإن التقاليد التي تقول إنه يقع داخل كنيسة القبر المقدس لا يمكن إرجاعها لأبعد من القرن الرابع، كما أنها لا تزال موضع جدل. ولقد اقترحت أماكن أخرى في عصرنا الحاضر، إلا أن القطع بواحد منها لا يزال بعيدا عن التحقيق، أي أن الحديث عن القبر المقدس الذي يقول المسيحيون إن المسيح دفن فيه وكان سببا من الأسباب الظاهرة للحروب الصليبية التي ادعى مشعلوها أنها قامت لتخليص ذلك القبر المقدس من أيدي الكفرة، التي استمرت أكثر من 280 عاما، كل هذا قام على غير أساس. في شراب المصلوب يقول مرقس: أعطوه خمرا ممزوجة بمر ليشرب، فلم يقبل. ويقول متى: أعطوه خلا ممزوجا بمرارة ليشرب، ولما ذاق لم يرد أن يشرب. وفي تهمة الصلب يقول مرقس: وكان عنوان علته مكتوبا ملك اليهود. ويقول متى: وجعلوا فوق رأسه علته مكتوبة: هذا هو يسوع ملك اليهود. ويقول يوحنا: وكتب بيلاطس عنوانا ووضعه على الصليب، وكان مكتوبا يسوع الناصري ملك اليهود. يقول نينهم: لقد اختلفت الآراء بشدة حول صحة ما كتب عن علته، فيرى بعض العلماء أن الصيغة الدقيقة قد عرفت عن طريق شهود عيان، بينما يعتقد آخرون أنه من غير المحتمل أن يكون الرومان قد استخدموا مثل تلك الصيغة، وأن ما ذكره القديس مرقس بوجه خاص عن علته إنما يرجع مرة أخرى لبيان أن يسوع قد أعدم باعتباره المسيء. إن اختلاف الأناجيل في عنوان علة المصلوب إنما هي مقياس لدرجة الدقة لما ترويه الأناجيل، وطالما كان هناك اختلاف فإن درجة الدقة لا يمكن أن تصل إلى الكمال بأي حال من الأحوال. وقياسا على ذلك نستطيع تقييم درجة الدقة لما تذكره الأناجيل من ألقاب المسيح، وخاصة عندما ينسب إنجيل إلى أحد المؤمنين قوله: كان هذا الإنسان بر، بينما يقول إنجيل آخر في نفس الوقت: كان هذا الإنسان ابن للرب. أو عندما يقول أحد الأناجيل على لسان تلميذ للمسيح: يا معلم، ويقول إنجيل آخر: يا سيد، بينما يقول ثالث: يا رب. وفي قصة اللصان والمصلوب يقول مرقس: وصلبوا معه واحدا عن يمينه وآخر عن يساره، واللذان صلب معه كانا يعيرانه. ويتفق متى مع مرقس في أن اللصان كانا يعيرانه ويستهزئان به. لكن لوقا يقول: وكان واحد من المذنبين المعلقين يجدف عليه قائلا: إن كنت أنت المسيح فخلص نفسك وإيانا. فأجاب الآخر وانتهره قائلا: أولا أنت تخاف الرب إذ أنت تحت هذا الحكم بعينه، أما نحن فبعدل لأننا ننال استحقاق ما فعلناه. ثم قال ليسوع:
اذكرني يا رب متى جئت في ملكوتك. فقال له يسوع: الحق أقول لك إنك اليوم تكون معي في الفردوس. وفي وقت الصلب يقول مرقس: وكانت الساعة 3 فصلبوه، لكن يوحنا يقول إن ذلك حدث بعد الساعة 6، وكان استعداد الفصح نحو الساعة 6. يقول نينهم: منذ اللحظة التي روى فيها القديس مرقس إنكار الناس ليسوع، نجد أن الوقت قد خطط بعناية بحيث تكون الفترة ثلاثية الأحداث أو التوقيتات، مثل إنكار بطرس 3 مرات، ووقت الصلب الساعة 3، ووقت الظلمة من 6 إلى 9. وفي هذا المثل على الأقل فإن الحساب يبدو مصطنعا، إذ إنه من الصعب أن كل ما ورد منذ بدء جلسة الصباح حتى وقت الصلب يمكن حدوثه في فترة 3 ساعات، ويبين إنجيل يوحنا بوضوح أن ذلك لم يحدث. وفي صلاة المصلوب يقول لوقا: ولما مضوا به إلى الموضع الذي يدعى جمجمة، صلبوه هناك مع المذنبين، واحدا عن يمينه والآخر عن يساره. فقال يسوع: يا أبتاه اغفر لهم لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون. لقد انفرد لوقا بذكر هذه الصلاة التي حذفتها الأناجيل الأخرى، بل وبعض النسخ الهامة التي تنسب للوقا أيضا. يقول جورج كيرد: لقد قيل إن هذه الصلاة ربما تكون قد محيت من إحدى النسخ الأولى لإنجيل لوقا بواسطة أحد كتاب القرن الثاني، الذي ظن أنه شيء لا يمكن تصديقه أن يغفر الرب لليهود. ولملاحظة ما حدث من تدمير مزدوج لأورشليم في عامي 70 و135، صار من المؤكد أن الرب لن يغفر لهم. يقول مرقس: ولما كانت الساعة 6 كانت ظلمة على الأرض إلى الساعة 9. وفي الساعة 9 صرخ يسوع بصوت عظيم قائلا: إلهي لماذا تركتني؟ لكن لوقا يقول: نادى يسوع بصوت عظيم وقال: يا أبتاه في يديك استودع روحي. إن صرخة اليأس على الصليب تثير عددا من المشاكل التي كانت ولا تزال موضع جدل بين العلماء، فالبعض يقول يبدو أن لوقا ويوحنا قد رأيا في كلماتهما غموضا واحتمالا لسوء الفهم ولذلك حذفاها. ولهذا فإن أغلب العلماء المحدثين يقرون تأويلا مختلفا تماما، يقوم على حقيقة أن هذه الكلمات اليائسة إنما هي اقتباس من المزمور. وإذا أخذنا هذا المزمور ككل، فإنه لا يمكن أن يكون صرخة يأس بأي حال من الأحوال، إنما هو صلاة لعبد بار يعاني آلاما، إلا أنه يثق تماما في حب الرب وحفظه من الشر، وهو مطمئن تماما إلى حمايته. في أعقاب الصلب يقول مرقس: انشق حجاب الهيكل إلى 2 من فوق إلى أسفل، ولما رأى قائد 100 الواقف مقابله أنه صرخ هكذا وأسلم الروح، قال: حقا كان هذا الإنسان ابن الرب. ويقول متى: وإذا حجاب الهيكل قد انشق إلى 2 من فوق إلى أسفل، والأرض تزلزلت، والصخور تشققت، والقبور تفتحت. وقام كثير من أجساد القديسين الراقدين وخرجوا من القبور بعد قيامته، ودخلوا المدينة المقدسة وظهروا لكثيرين. ويقول لوقا: أظلمت الشمس وانشق حجاب الهيكل من وسطه، فلما رأى قائد 100 ما كان، مجد الرب قائلا: بالحقيقة كان هذا الإنسان بارا. أما يوحنا فإنه لا يعلم شيئا عن ذلك. يقول جورج كيرد: إن حدوث كسوف للشمس بينما يكون القمر بدرا، كما كان وقت الصلب، إنما هو ظاهرة فلكية مستحيلة الحدوث. ولقد كان الشائع قديما أن الأحداث الكبيرة المفجعة يصحبها نذير سوء، وكأن الطبيعة تواسي الإنسان بسبب تعاسته. ويقول نينهم: لقد قيل إن مثل تلك النذر لوحظت عند موت بعض الأحبار الكبار وبعض الشخصيات العظيمة في العصور الوثنية، وخاصة عند موت يوليوس قيصر. ويقول جون فانتون: لقد أضاف متى إلى ما ذكره مرقس من حدوث الزلزلة وقيام القديسين من الأموات، وظهورهم لكثيرين في أورشليم بعد قيامة يسوع، وكان قصده من إضافة هذه الأحداث أن يبين أن موت يسوع كان عملا من صنع الرب. في شهود الصلب يقول مرقس وكذلك متى: وكانت أيضا نساء ينظرن من بعيد، بينهن مريم المجدلية ومريم أم يعقوب الصغير ويوسي وسلومة.
اللواتي أيضا تبعنه وخدمنه حين كان في الجليل، وأخرى كثيرات صعدن معه إلى أورشليم. ويقول لوقا: وكان جميع معارفه نساء كن تبعنه من الجليل، واقفين من بعيد ينظرن ذلك. ويقول يوحنا: وكانت واقفات عند صليب يسوع أمه وأخت أمه مريم زوجة كلوبة ومريم المجدلي. ويقول جون فانتون: لقد هرب التلاميذ عند القبض على يسوع، ورغم أن بطرس قد تبعه من بعيد إلى فناء دار رئيس الكهنة، فإننا لا نسمع عنه شيئا أكثر من هذا بعد إنكاره ليسوع. إن مرقس ومتى ولوقا يخبروننا أن شهود الصلب كن نساء تبعن يسوع من الجليل إلى أورشليم، وقد رأينا دفنه، واكتشفنا القبر خاليا صباح الأحد، وقابلنا يسوع بعد قيامته. ويعلق العلماء على ما قاله يوحنا عن وجود مريم أم المسيح عند الصليب بقولهم: إنه من غير المحتمل أساسا أن يكون قد سمح بوقوف أقارب يسوع وأصدقائه بالقرب من الصليب. كذلك تقول دائرة المعارف البريطانية تعليقا على اختلاف الأناجيل في شهود الصلب: نجد في الأناجيل الثلاثة المتشابهة أن النساء فقط تبعن يسوع، وأن القائمة التي كتبت بعناية واستفاضة لا تضم والدته. ولكن في يوحنا نجد أن والدته مريم تقف مع مريمين أخريين، والتلميذ المحبوب تحت الصليب. هذا بينما لا تظهر والدته في أورشليم إلا قبيل عيد العنصرة وفي رفقة إخوته. من ذلك نتبين أن شهود الأحداث الرئيسية التي قامت عليها العقائد المسيحية، وهي الصلب والقيامة والظهور، إنما كن نساء شاهدن ما شاهدن من بعيد، ثم قمن بعد ذلك بالرواية والتبليغ. إن اعتماد كتاب أحد الأناجيل على ما رواه كاتب إنجيل آخر كان أولى به أن يوجد تآلفا بين الأناجيل، ويمنع التناقض والاختلاف بينها، ولكن ما حدث كان على النقيض من ذلك. وإذا أخذنا بما ترويه الأناجيل عن الصلب وأحداثه، لوجدناها قد اختلفت فيه من الألف إلى الياء. ويكفي أن يراجع القارئ ما ذكرته الأناجيل عن حادث القبض والمحاكمات، وتوقيت الصلب وصرخة اليأس على الصليب وشهود الصلب، للقول بأن الأناجيل اختلفت فيما بينها اختلافا بعيدا، وهو اختلاف يكفي لرفضه ما يذكره أحد الأناجيل إذا أخذنا برواية الإنجيل الآخر.